هانت تيخليو الناس حتى كيهبطوا، عاد بنادم تيطلع. بنادم يخليه حتى يهبط عاد يطلع، فهمتيني؟ شو على بنادم كيفاش داير. عندي الطوبيس عامر بالناس، الطوبيس عامر بالناس، وانا باغي نطلع، نخلي الناس ينزلوا بعدا، نخوى الطوبيس، logique، عاد نطلع انا، ما مزروبش، ما نبقاش نداحس. كاين اللي باغي ينزل هنايا. مثلا كاين طوبيس هذا اللي وريتكم، طوبيس طويل، كاين واحد البيبان تيطلعوا تيهبطوا، ماشي بحال الاخر القصير. حتى حنا عندنا في المغرب كاينين طوبيسات، كاين اللي كيطلع وكيهبط. المهم وما الناس يهبطوا عاد انا نطلع. راه هاد القضية اللي تنقول لكم تيجيب لكم الله بديهيه وما غنربح والو، ولكن راه تتربح بزاف د المسائل، راه تتربح الوقت وكتربح الاعصاب. وحنا المغاربة على سبه، المغاربة على سبه، خصو غير فوقاش يتعصب، خليني ننزل كدا، يضارب معاك والشيفور غيغوت. خصنا نعرفوا نتعاملوا في هاد المسائل. Pardon, excusez-moi. Merci. انتم عباد الله، شوفوا الطوبيس شحال السكات فيه. كندخل اصاحبي كيجيك النعاس بقوة السكات. كندخل الطوبيس ديال المغرب اصاحبي كيبقى دردد دردد. Porte de Choisy, métro, tramway, terminus, tous les voyageurs sont invités à descendre. Merci. الله. Pour votre sécurité, veuillez emprunter les passages piétons pour la traversée des voies du tramway. Merci. واخا الشريفة هو الاول. حتى في الطوبيسات ما تبقاوش ديروا الصداع والروينه ودردك دردك دردك دردك. راه الطوبيس راه واحد المكان عمومي، خصنا نبقاو نحترموه، لان كاين واحد الناس، كاين مسكين اللي مريض، كاين اللي كبير، كاين اللي المهم. ها عشيركم ناس د كازا وناس د الرباط، درتو لاباس اوليدي، درتو التراب. ها انتم شوفوا حتى هنا عندنا التراب، ها في باري كاين التراب، ماشي غير في الرباط ولا في كازا. انت بنادم تيبقى واقف، كينزلوا عباد الله عاد كيطلع الشيء الاخر. ها les contrôleurs داخلين يضربوا صريف، les contrôleurs عندنا هنا تيضربوها الصرف règle تاع مابقاش خاما. الناس العالم باش يتحل الباب تيخليو الناس ينزلوا عاد كنطلعوا. راه واحد النهار شفت شي روبورتاج ما عرفت فين شفتو، في دوزيام ولا في ديك الاذاعات ديالنا، ديك الاذاعات الزينة، وواحد كيهضر وموراه الناس، وبنادم مازال يلاه تحلت الباب وبنادم داخل. خلي الناس ينزلوا اصاحبي، بلاتي بلاتي ما زرباش. راه الترام راه تيوقف عنده je sais pas 30 secondes ولا شي حاجة. بلاتي اصاحبي ما غيهربش، خلينا نشد نوقف، خلي الناس ينزلوا، تتخوى البلاصة عاد كنطلع. وهاد المسائل انا تنقول لكم راه حتى انا كنت كتوقع، ولكن la faute عاوتاني ماشي من الشعب، خص الناس يوريوهم، خص بنادم يوريك. راه ما يوريكش واحد اخر ما تعرفش بوحدك، حيت حنا تربينا في العشوائية، خص واحد اخر يوريك. وهادشي دابا انا اللي تندير، حيت تعلمت خصني نوريك، ولكن اللي تعلم شي حاجة يوريك، ما يبقاش خليها عنده. حتى انا براسي كنت كنوقف، كتحل الباب كنبقى واقف في الوسط هكا، كنبقى كنشوف عباد الله في les stations ديال ال RER وداك الشيء. تيديروا واحد l'équipe خدامين تيخدموا عباد الله، داك عباد الله واش تيديروا. دابا تجي الفرصة فين غنوريها لكم في شي فيديو واحد اخر. تيوقف تيكون لابس فهمتي، خدام مع la RATP ولا ديك la société ديال ال transport، تيوقف تيقاد الزحام، تيقول له laissez les gens descendre d'abord merci. Bonne journée. وهاد الجملة هادي وراه عرفتي شحال وانا كنسمعها، ومني كيصبح الصباح فوق عرفتي تبروغراميت laissez les gens descendre d'abord. تبروغراميت، كنجي كتحل الباب كندير داك ها، كنخلي الناس ينزلوا، كنطلع بحال شي روبو. صافي، خص بنادم تعلمو وتعاود له وتعاود له وتعاود له. المغاربة كاملين عطية حكو عاد باش كيتعلم. حنا جينا هنايا، عرفتي راه المغاربة وكاع الافارقة والشناوه راه مخلطه اجناس، كلشي تا هو تيحترم. تلقى شي واحد ما احترمش، كاين جوج المسائل: soit ما باغيش t'intégrer، جاي هكا مضبع، فهمتي، ها غادي عايش وصافي، soit يلاه حطوا الكار بحالي النهار الاول فاش جيت عشوائي، soit حطوا الكار ولا شي touriste ما تيفهمش ولا شي حاجه. اما الناس اللي واعيين و فهمتي وخدامين هنا وضاربين واحد العام au moins ولا شي حاجه، صافي ضربات لهم الشوكه، ضربات لهم الشوكة ديال العادات الباريزيانيه. ها الحاج من الجزائر، انا كنلقاني تنهضر، سولني، انا قلت له انا ندوز للمغاربه، قول لهم كيفاش يتعاملوا فاش يطلعوا للطوبيس ولا فاش يطلعوا للترام، شنو يدير، شنو يدير؟ يطلعوا gentiment خلاص. Gentiment. ايه. Voilà. بالعقل. بالعقل. ريسبكتيوهم، ريسبكتيو. Le respect, exactement. تبارك الله. خلاص، السلام عليكم. السلام عليكم، تبارك الله عليك الحاج، الله يعاونك. Je monte, je valide. في المغرب خصني نطلع بالطوبيس ونقطع، خاص نكون حامق. نتوما خاسرة هادي. انا ندير التين، voilà. المهم باش ن résumer كاع هادشي اللي قلت.